بصي. ما هي انت فكر نفسك بالنازل سام لا يا محمد. ملفوف والله حلو اهو. لا والله ده الواحد يستمخ من دي. يلا يا محمد بسرعه، انت بتعمل ايه؟ ده بتعمل عمل. عايزه ايه؟ بسرعه الله يصلح حالك، انا تاخرنا الساعه 3. كمان اول مره احشي حاجه، ما احنا بنرول حاجات تانية. ايد على ايد بس. انت بتاكل الرز ني؟ ايه؟ انت بتاكل الرز ني؟ لا ما باكلش، استغفر بس عليا، ده انا هعمل لك احلى حشوه. ويا ريت تعمل ايه يا محمد؟ ان بس عليا هعمل لك احلى حشوه، استغفر كده عليا. والله انت لو بتعمل لها عمل. لا ده مش الاخضر التاني. ده مش ما هي ما بتتقفلش، كل ما اعملها بتتقفل. شوفي بصي هي كده كده بتتقفل اهي. بص لي ايه؟ امسكها كده اهو. طيب هات حبة رز فوق كده اهو، ونقفل كده ونبرم نبرم. لزقت لوحدها اهي، ورينا هتعمل ايه كده. استنى عليا. لكن ورق الكرنب البفره غالي، ادي بالك. ورق الكرنب غالي، ادي بالك. وريني كده هتعمل ايه. اهو ايوه اهو. اهو. ده حاجه، ما احنا خبره في الحاجات ده اهو. قلت لها هعمل المحشي، هساعدك في المحشي، هسعفك واعمل معاك. لا يا محمد كده لا. قوم والله سيجاره يا ولا عود تبريد. قوم عايز ايه؟ قوم ارميها خلاص، ارميها بقى. انا ارمي يا ست اهو. بصي هعلمك انا طريقه تانية. لا قوم انت والطبق. يا ست استغرب بس عليا كده، انا اعلمك ايه؟ اعلمك حاجه طريقه تانية. بصي طريقه ايه يا محمد؟ استنى بس عليا، استنى بس عليا كده. بقى كده نفسي ناكلها. هي يا ست خلاص. بصي. ما هي انت فكر نفسك بالنازل سام لا يا محمد. ملفوف والله حلو اهو. لا والله ده الواحد يستمخ من دي. بالك. قوم ما تشتغلش. قوم. مش عايزاني برضه ارول معاكي؟ لا اربه تاني. طيب خدي. ولا عاجبك ده ولا عاجبك ده؟ واجيب لك امير؟ لا مش